السلام عليكم الطافلة، نتمنى تعودوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم لي نحضر معكم هاي الوصفة اللي نحتاج فيها الشريح والثوم، نحتاج فيها زيت البلدية اللي هو الزيت الحر. لي نقبض هيك الشريحة كاملة ونديرها في الكسكاس لين تفور معانا مزيان، تطلع فيها الفورة لين تليان معانا بهاي الطريقة راعيها. لي نحتاجو فيها الثوم نقيناه لين نقيناه قسمناه، الكبير منه قسمناه لانه بزين، والصغير خلينا من الافضل انكم تستعملوا صغير. انا كان عندي ثوم كبير. هذا تقبضوها والقراعي عقموه مزيان بالماء الحامي لين تعقموهم، ولا يتقبضوا هيك الشطريحات ديروا فيها كل شطريحة ديروا فيها شوي من الثوم، هذاك الراس من الثوم اللي ديروا الشطريحة كيف هاك وتسدوا عليه ترجعوا تسدوا الشطريحة كيف كانت. دريك هانتوما كملت معكم هاي الكمية اللي كانت عندي راعيها لي نقبضها بقريعات ديال الدجاج ونستف فيها هاي الكمية كاملة ونرجع معكم. هذه هي الكمية درك وين درتها في القرعة ديال الدجاج لي نكب عليها هذاك الزيت لين نعمر القرعة عليهم مزيان، نملاوها مزيان لين يدرك معنا هذاك الشطريح كامل اللي عندنا يدرك. وهذه الوصفة راهي رائعة بالنسبة لدركة تعرفوا جاي البرد، وقت البرد بالنسبة للقاشوش ولا الصدر هذا، وهي أصلا معززة للمناعة ما تحتاج تعريف، هي غنية عن التعريف. وهذه هي اللي تسدوا عليها لمدة 3 أيام، تقفلوا عليها القرعة وتحطوها في بلاصة مظلمة يدين مدة 3 أيام كيف قلت لكم، وهيك ساعات تستعملوها تعطوها للتركة ولا تعطوها للناس الكبار وفرجة ممتعة وبالصحة والراحة. أتمنى تجربوها.